دخل باللاج اجبع خديها الجست ما عاد نقص لك هو قبل فرنك كون عاد نقص لك هذاك واش كيحد. ما بغيتش نديسكت هذا سكت لا أنت عجبهم الحل هكاك عكورن؟ أو هادو غالمي c'est sûr sûr. أنت عاوزين عجبك الحل هكاك عكورن؟ عجبنا الحل شو معنا اللوز اللوز يبقى la prochaine fois ما تروح ما واش ديرو تاع السويس تاع السويس. عطيله شوية الطفل باش يعطيله، عطيله شوية هكذا. فهمتي؟ هذاك تروحي للطريق. هيا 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 هيا. هذا بزاف ما خلاش ياكل. ولا مديس انت كتسلت فين مدح وزن ديك السيد لا لا كيف نعقلوا هو الزيت. لا لا يزيد ثلاثة سي واضي.